Muslim Television Ahmadiyya International extends the greeting of Ramadan Mubarak to all our viewers. May Allah enable us to reap the blessings of this sacred month. Ameen. मुस्लिम टेलीविज़न अहमदिया इंटरनेशनल की जानिब से तमाम नाजरीन को रमज़ान मुबारक हो। हमारी दुआ है कि आप इस बाबरकत महीना की बेशुमार फजीलतों और बरकतों के वारिस बने। आमीन। Real Talk will be continuing throughout Ramzan with brand new programs from the 9th of August. During this blessed month, we'll be bringing you 2 programs where we'll be exploring Ramazan-related issues such as the spiritual and physical benefits of fasting, as well as the power of prayer. Due to the Ramazan schedule, Real Talk will be broadcast on the following times. Facts about Ahmadiyyat. The Ahmadiyya movement in Islam was created under divine guidance with the objective to rejuvenate Islamic moral and spiritual values. अगर मैं ये कह दूं कि मुझे तो कोई फ़र्क नहीं लगता तो बेचारों की दिल शिकनी हो जाएगी। तकल्लुफ़ ये मगर बहरहाल वो भेज चुके हैं, मजबूरी है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير هم درجات عند الله والله بصير बिमा यामलून। अभी हम कल जिस आयत पे गुफ्तगू कर रहे थे उसका कुछ हिस्सा बाकी था, इसलिए मैं वहीं से शुरू करता हूँ। ये इस्लाम के दुश्मन لقد بقي البارحة جزء من الآية التي تناولناها، وسوف أبدأ من حيث توقفنا البارحة. يتضح من الصورة التي يقدمها أعداء الإسلام وكأن الصحابة كانوا عصابة من اللصوص لا هم لهم سوى جمع الأموال والثروات الدنيوية، ثم يتناولون تلك الروايات التي تتحدث أنه لم يستطع أحد أن يلصق تهمة بالنبي صلى الله عليه وسلم في حياته، فيرددون ذكر سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ويذكرون هذه الأمور عن الصحابة، ويحاولون إعطاء هذا الانطباع بأن المجاهدين مع النبي صلى الله عليه وسلم كانوا متهافتين على متع الدنيا وثرواتها والعياذ بالله، ولم يكونوا يبتغون رضوان الله عز وجل في الجهاد الذي قاموا به مع النبي صلى الله عليه وسلم. وفي هذا الصدد
ये बदबख्त लोग ينبغي أن نؤكد أنه لا حقيقة لهذا الاتهام الذي رددوه بخصوص النبي صلى الله عليه وسلم ولا أصل له البتة، لأن बचपन से उस जमाने से हो चुका है مهما حاول هؤلاء الأعداء للتشويه بسيرة النبي صلى الله عليه وسلم فلن يفلحوا، لأن سيرة النبي صلى الله عليه وسلم لم تظهر للعيان بعد النبوة، بعد أن أعلن النبوة، وإنما قبلها أيضا وكان جميع الأعداء قد شهدوا على نزاهة سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، وقد أمر الله سبحانه وتعالى أن يوجه هذا التحدي للمعارضين بقوله فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون، فلم يرد عاند أعدائه بتهمة واحدة على سيرته صلى الله عليه وسلم قبل النبوة. فمن بقيت سيرته نزيهة ل40 سنة بدءا من الصغر ومرورا من الشباب وحتى عند الدخول في عهد الشيخوخة في سن 40 لا يمكن أن يوبه لأي اتهام يلصق به بعد هذه سموه أنتم ما تشاءون، لأنني لا أجد إلا الكلمات القاسية للتعبير عنه. وفيما يتعلق بحب الأموال، فعند زواجه صلى الله عليه وسلم من خديجة رضي الله عنها التي كانت سيدة ثرية من العرب، بل بالأحرى كانت أغنى امرأة في قريش، فقد قدمت سيدة خديجة رضي الله عنها جميع أموالها للنبي صلى الله عليه وسلم في اليوم الأول من زواجه معها، فقال إذا كان هذا لي فسأتولى إنفاقه بنفسي، فقد وزعه على الفقراء جميع هذه الأموال. هذه هي سيرة ذلك الشخص الذي يوجهون له تهمة بأنه أخفى لديه رداء من الحرير، ذلك الحرير الذي أمر بعدم ارتدائه. ولأجل ذلك بعض هؤلاء الأعداء بعضهم اعتبره سجادة عظيمة، وقالوا بأن النبي صلى الله عليه وسلم قد أخفاه عنده، وهذه حكاية مدهشة وظالمة لدرجة كل ثانية من حياة النبي صلى الله عليه وسلم تخبرنا على أي نوع من السجاجيد كان ينام. اسمعوا هذه رواية عن أسود قال جاء عمر بن الخطاب النبي صلى الله عليه وسلم، وكان النبي صلى الله عليه وسلم متوئكا ومضطجعا على رداء قطواني متوسدا بوسادة محشوة بإذخر. قال عمر فداك أبي وأمي، أنت نبي الله وكسرى وقيصر على أسرة الحرير والسندس. فقال أما ترضى يا عمر أن تكون هذه الأمور لهم لكسرى وقيصر في الدنيا ولنا في الآخرة. وفي رواية أخرى ذكرت هذه الأمور بشكل أوضح، عن عبد الله قال نام رسول الله صلى الله عليه وسلم على حصير فقام وقد أثر في جنبه، فقلنا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم لو اتخذنا لك وطاعا، فقال مالي ومال الدنيا، ما أنا في الدنيا إلا كراكب استظل تحت شجرة ثم راح وتركها. هذه هي سيرة سيدنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. ووردت هذه الرواية في الترمذي كتاب الزهد. أما ما يتعلق بأموال بيت المال كيف كانت سيرته توضح ذلك الرواية التالية عن محمد بن زياد قال سمعت أبا هريرة رضي الله عنه قال أخذ
حسن بن علي رضي الله عنهما تمرة من تمر الصدقة فجعلها في فيه، فقال النبي صلى الله عليه وسلم كخ كخ ليطرحها، ثم قال أما شعرت أن لا نأكل الصدقة. كان النبي هذه الرواية وردت في البخاري كتاب الزكاة باب من أحب الصدقة. كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي بالناس على مهل بشكل عام، ولكنه عجل في إحدى الصلوات ثم أسرع إلى بيته، فلما أتى سأله الصحابة فقال إني تذكرت أثناء الصلاة تبرا من مال الصدقة التي كنت أوزعها على الفقراء، فلم أرد أن أبقيه في بيتي هذه الليلة، لذلك أسرعت إلى بيتي وجئت به ووزعته للفقراء. هناك رواية تتعلق عن فاطمة عن علي أن فاطمة اشتكت ما تلقى من الرحى مما تطحن، فبلغها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتي بصبي فأتته تسأله خادما فلم توافقه، فذكرت لعائشة، فجاء النبي صلى الله عليه وسلم فذكرت ذلك عائشة له، فأتانا يقول علي فأتانا أي أتى في بيتنا وقد دخلنا مضاجعنا فذهبنا لنقوم، فقال على مكانكما حتى وجدت برد قدميه على صدري، فقال ألا أدلكما على خير مما سألتماه؟ إذا أخذتما مضاجعكما فكبرا 34 وأحمدا 33 وسبحا 33، فإن ذلك خير مما سألتماه. فكان قد طلب بعض الخدم ولكن لكي يقوم بطحن القمح. كيف كانت الرحى في تلك الأيام؟ تقول عائشة بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم عند فتح بلاد الفرس جاءت الأموال وفيها دقيق القمح، فخبزت الخادمة خبزا ناعما وقدمته لعائشة، فلم تستسغ لقمة منها وغرورقت عيناها. قالت الخادمة إنه دقيق ناعم وخبز جيد، فلماذا لا تستطيعين أن تستسيغيه؟ فقالت عائشة كانت أسنان النبي صلى الله عليه وسلم قد كسرت في أحد، والرحى في ذلك الوقت لم تكن تطحن القمح جيدا، وكان الخبز خشنا، فلم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يمضغ ذلك الخبز. أما الآن فنحن نأكل الخبز من هذا الدقيق الناعم. هذا هو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي يسيء هؤلاء الأشقياء إليه. إنهم ليسوا جهلة عن تاريخ الإسلام، وقد اجتهدوا كثيرا في مطالعة الكتب المختلفة، ولكن بما أن جل اهتمامهم منصب على البحث عن الاعتراضات، لذلك فإنهم يتألمون إذا وجدوا أمورا جيدة. ولا أعرف كيف وصل هؤلاء إلى هذه الأمور المشينة، معرضين عن كل ما هو جيد وطيب من سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، ولا يوجد لهم هدف آخر لتعلم التاريخ من تعلم التاريخ غير البحث عن الاعتراضات. أما تهمة تطلع النبي صلى الله عليه وسلم للغنائم والتسلط عليها، فاسمعوا هذه الرواية.
كانت السيدة حليمة سعدية من بني هوازن، وبنو هوازن هم قد سببوا أكثر من سببوا الإيذاء للصحابة وللنبي صلى الله عليه وسلم في حرب حنين. فلما جاء هؤلاء كأسرى الحرب فقد طلبوا مشيرا إلى سيدة حليمة، طلبوا من النبي صلى الله عليه وسلم أن يطلق سراحهم، وكانت مرضية النبي صلى الله عليه وسلم. وقالوا لأن السيدة حليمة كانت من قبيلتنا فلا تمن علينا بسببها. لم يجبها، لم يرد النبي صلى الله عليه وسلم أين كانت هذه القرابة عندما ترشقوننا بالسهام، بل أعلن عن فكاك أسر الذين كانوا في نصيب بني هاشم وبني أبي طالب. انظروا إلى فراسة النبي صلى الله عليه وسلم بحيث لم يقبل في ذلك الوقت أنها قد أسدت إحسانا على أهل الإيمان أو أسدت إحسانا إلى الإسلام، بل قال إنها قد ربتني طفلا لهذه الأسرة، فلذلك إن حقها علينا. أما بقية المسلمين فلا أستطيع أن أطلق سراح الأسرى الذين لدى الآخرين لديهم. أما أنا فأستطيع أن أطلق أسرى الذين لدينا عند بني هاشم وبني أبي طالب، ولكنه لما علم الصحابة قالوا ما لنا هو لك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما كان لنا فهو لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فلذلك هم أطلقوا سراح جميع الأسرى من هذه القبيلة. هكذا تكون سيرة نحاب الأموال والطامعين في الغنائم كما يصوره قصواري وأصحابه. ألم يطلعوا على هذه الأحداث؟ لا شك أنهم اطلعوا، ولكنهم ليسوا أمناء وبعيدون عن التقوى، يسلكون كل السبل للهجوم على الإسلام ويشنون الهجمات على سيرة النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة، في حين أنها أبعد ما يكون من مثل هذه الاتهامات، ولكنهم يتغاضون الطرف عن هذا الأمر. واقعہ یہ گزرا کہ بنو تئی کے قیدیوں کو بھی آپ نے آزاد فرمانے کو حکم دیا. حدث آخر حيث أمر النبي صلى الله عليه وسلم بإطلاق سراح جميع أسرى لبني طي. كان حاتم الطائي جوادا سخيا مشهورا في العرب، وورد عنه أنه قد أسدى إحسانا إلى جميع العرب، فكل قبيلة كانت ممتنة بأيادي حاتم الطائي. لما جاءت ابنة حاتم الطائي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال إنني أطلق سراحها لأنها ابنة حاتم الطائي وكان محسنا إلى العرب، ولكن ابنة حاتم الطائي قالت لا أريد أن أتحرر ما لم تتحرر قبيلتي. فلم يشترط النبي صلى الله عليه وسلم أن يطلق سراح أسرى هذه القبيلة الذين كانوا عند بنو عبد المطلب أو بني أبي طالب كما اشترط في الحدث الأول، بل أمر بإطلاق سراح الجميع. والفرق اللطيف بين قراري النبي هو أن المحسن في الحادث الأول هو من أحسن إلى عائلته، أما هنا في هذا الحدث الثاني فالمحسن هو من أحسن إلى العرب أجمع. هنا قال النبي صلى الله عليه وسلم هل جزاء الإحسان إلا الإحسان، أي يجب عليكم جميعا أن تردوا على الإحسان بالإحسان نفسه. هذا هو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي يشنون عليه هؤلاء الهجمات النجسة. أما فيما يتعلق بالتهمة بالصحابة بأنهم كانوا نهاب الأموال،
إنهم أولئك الصحابة الذين قد أخرجوا من ديارهم وقد استلت السيوف ضدهم، وهؤلاء الذين قد قيل عنهم في القرآن الكريم أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير، الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق. ليس هناك سبب واحد لنهب أموال الصحابة ولإخراجهم من ديارهم، بل على عكس ذلك لو رجع أحد الصحابة عن الإسلام لما حرم من أمواله بل أعطي أموالا طائلة، فإن هؤلاء السابقون قد ركلوا ثروات الدنيا وعارضوا عنها وخرجوا في سبيل الله سفر اليدين من النهي المادية. ما أشقى هؤلاء الذين يتهمون الصحابة بأنهم كانوا نحاب الأموال وكانوا يحبون الغنائم فقط. هل يمكن أن تجدوا أمثال هؤلاء الصحابة الذين خرجوا من ديارهم لوجه الله سبحانه وتعالى وقد قتلوا وأوذوا في سبيل الله وقد أخرجوا من ديارهم وبلادهم، وإن الأعداء قد هاجموهم، ويذكرون هؤلاء المهاجمين ويقولون بأنهم كانوا أمراء مكة. إن الذين كانوا يهاجمون هؤلاء الصحابة يعتبرون أمراء. وإنني لا أستطيع أن أقول كلمة قاسية لأن إحدى السيدات الأحمديات قد أرسلت رسالة وقالت بأنني أتفوه في بعض الأحيان كلمة قاسية لا تليق أن تخرج بلسان الخليفة، وإنني سوف أسلط الضوء على هذا الأمر أيضا. هذا فيما يتعلق بالاعتراض الوارد الذي يوجهونه إلى الصحابة وإلى صحابة النبي صلى الله عليه وسلم. أما بالنسبة إلى استخدام الكلمات القاسية، فعندما وصلتني هذه النصيحة انتقل ذهني إلى الكلام الذي كتبه سيدنا المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام، وإنني كنت أقرأه في الصغر وكنت أجده في بعض الأحيان قاسيا نوعا ما، ويستخدمه بعض المشايخ في هذا العصر أيضا لكي يبعدوا المسلمين عن المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام ويثيروا الظنون السيئة ضده باستخدامهم هذه المقتبسات من كلام المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام، ويقولون انظروا كيف رد على عيسى عليه السلام وغير ذلك، وكيف استخدم كلمات قاسية ضد المسيحيين. لا شك أن المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام قد استخدم هذه الكلمات القاسية، ولكن ردا على أي من الأمور. إن تلك الكتب التي كان القسس يؤلفونها ضد النبي صلى الله عليه وسلم لا يمكن لمسلم أن يتحمل قراءتها. يذوب قلب الإنسان ويمتلئ حزنا عند قراءة هذه العبارات. لقد وصل أتباع قس ويري إلى المناطق الشرقية والإفريقية أدخلوهم وأدخل الكثيرين في المسيحية وقالوا لهم لقد صرتم إخوان الملك، ثم ربوهم على نفقاتهم وكذلك فتحوا مدارس، ولكنهم بقوا خارج هذه البلاد وبقوا وراء الستار يقومون بمهماتهم. ولكن هؤلاء الذين تربوا على نفقاتهم فقد أساءوا إساءة كبيرة،
ومنهم من تنصر وكان قبل ذلك شيخا مسلما، وبعضهم قد أتوا من الهندوس فقد وجهوا إلى الإسلام وإلى النبي صلى الله عليه وسلم هجمات شنيعة وشرسة. كلما قرأ المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام هذه الكلمات لم يتمالك نفسه، وكان يقول: لو ذبح أبنائي وأقربائي أمام عيني لما تعلمت مثل ما أتعلم عند قراءة هذه الكتب والعبارات. يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. لا يحب الله الجهر بالسوء، لا يحب الله سبحانه وتعالى أن يجهر أحد بالكلام السوء في علنا. أن يعلن أحد بالسوء في الأسواق أو على الملأ إلا من ظلم، أن الله سبحانه وتعالى يعتبر المظلوم معذورا وكان الله سميعا عليما. وهل هناك ظلم أشد عند المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام الذي هو خادم للنبي صلى الله عليه وسلم أن يساء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وتشن هجمات ضده؟ حضرت مسلم موعود ایک موقع پر حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے اس مسئلے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے قال سيدنا المسلم موعود رضي الله عنه وهو كان يشير إلى نهج المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام بأنه كان يوصي بالتحلي بالصبر. وقد يبدو في الظاهر تعارضا بين الكلام المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام، بحيث إنه يقول بأنني أدعو لمن يشتمني وأبدي رحمة وأقلل من غيظي، ومن ناحية ثانية استخدم هذه الكلمات القاسية. هل هناك ربط بين هذين الموقفين؟ الحقيقة أن المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام لم يكن يتحمل الإساءة إلى النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا كان يخرج من سيطرته. أما لو أساء أحد إلى سيدنا المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام فكان يوصي صحابته بالتحلي بالصبر. يقول سيدنا المسلم موعود رضي الله عنه أنه كان هناك شخص ذكي، كان شخصا ذكيا يسمى بروفيسور، لم يكن بروفيسورا في الكلية ولكنه كان ذكيا فلذلك كان يسمى بروفيسورا، وكان مخلصا وعاشقا صادقا للمسيح الموعود عليه الصلاة والسلام. في إحدى المرات أساء أحد إلى المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام فإنه رد عليه برد قاس جدا. خواجة كمال الدين كان يسمع لهذه الأقوال فرفع الشكوى، رفع هذا الأمر إلى المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام ويقول: أنت تمنع من أن يسيء أحد إلى الآخرين، ولكن هذا الشخص قد أساء بك إلى الآخرين ورد عليه برد قاس جدا. فقال المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام مخاطبا هذا البروفيسور: لقد أمرنا أن نتحلى باللين، وهذا هو التعليم الإلهي. وبينما كان المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام يفهمه هذا الأمر يحمر وجهه حتى لم يتمالك نفسه وانفجر قائلا: لو أساء أحد إلى حبيبنا وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم لباهلته وألفت كتبا ردا عليه، وتنصحنا أن نلزم الصمت عندما يسيء أحد إليك وأنت مرشدنا وإمامنا. هذه هي القصص التي تسمى قصص العشق والمحبة العميقة التي لا تقاس بالمعايير المروجة، بل تصدق عليها الآية: لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم. لا يحب الله سبحانه وتعالى أن يجهر أحد بالسوء على الملأ، ولكن المظلوم معذور.
إذا فعل ذلك. يقول سيدنا المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام देखो जो आले रसूल कहलाते थे वो ईसाइयत का जामा पहनकर दुश्मन रसूल बने। الذين كانوا يسمون آل الرسول فقد لبسوا لباس النصرانية وصاروا أعداء الرسول. هؤلاء الذين تتلمذوا على يد قسويري الذين كانوا يسمون آل الرسول فقد لبسوا لباس النصرانية وصاروا أعداء الرسول. لقد نشرت كتب مليئة بالإساءة إلى النبي والشتائم تقشعر لقراءتها الأبدان وتشهد القلوب باكية أنهم لو قتلوا أولادنا أمام أعيننا وقطعوا إربا أقاربنا الماديين وقتلونا شر قتلى واستباحوا أموالنا كلها فوالله ثم والله لما أصابنا حزن ولما تعذبت قلوبنا بسبب سبهم وإساءتهم إلى نبينا صلى الله عليه وسلم. जो इस्लाम के लिए दुनिया के आखिरी दिनों में मुक़द्दर था। ألم يأتي بعد موعد المصيبة الأخيرة التي كانت قد قدرت للإسلام في الأيام الأخيرة؟ هل لأحد أن يثبت أن زمنا آخر أيضا كان مليئا بالفتن كما هي موجودة في العصر الراهن؟ فيا أيها الإخوان لا تظلموا أنفسكم واعلموا أن الوقت قد هان لأن الفتن الخارجية والداخلية قد بلغت ذروتها. هذا هو ردي على هذه النصيحة التي وجهت إلي. مع كل ذلك لا بد أن أزيد من قدرتي على تحمل هذه الأمور. ينبغي على الإنسان أن يتحكم في لسانه مهما كانت الظروف. وهناك فائدة لهذا الموقف أنه رغم أن الإنسان يتحمل أذى كبيرا ومع ذلك هناك فائدة عظمى لهذا الموقف أن الذين لا يطلعون على هذه العبارات يظنون أن من رد عليهم فقد تجاوز الحد. ولأجل ذلك فإنني قررت رغم أنني لا أكترث بأقوال الناس إنما يعنيني ألا يصدر مني خطأ في نظر الله رغم أن الآية المذكورة تدعم موقفي. مع ذلك لا بد من أخذ الحذر وإنني لا أخاف الرد الذي سوف يردون به علي. ولكن عندما أضطر فلا أجد الكلمات ولا أتمالك نفسي وتخرج الكلمات تلقائيا. على أي حال نظرا إلى هذه الحكمة فقد قررت أنه عندما تعرض هذه الدروس مرة ثانية فينبغي أن يترك فراغ في هذه الأماكن التي استخدمت فيه كلمات قاسية ويكتب فيها بأن هذا الجزء كان يحتوي على كلمات قاسية وحذفت بأمر من المدرس من الذي ألقى هذه الدروس. وعندما تطبع هذه الدروس أيضا يجب أن يذكر هذا الأمر في الكتابة في هذا الكتاب عند طباعته بأن هذا الجزء كان يحتوي على بعض الكلمات القاسية وقد أشار قائل هذه الكلمات أن تزاح وتزال من هذا المكان. يسأل أمير المؤمنين عن الوقت هل هان؟ وقال بقي وقت كثير وإن شاء الله نتناول آية أخرى.
हाँ, एक अजीज़ा फरीना कुरैशी ने चौधरी एजाज अहमद साहब की बेटी हैं, उन्होंने तवज्जो दिलाई है मैं फरीना जो दर्स कुरैशी इब्नत चौधरी एजाज अहमद قد نبهت بأنها كانت تسمع إلى درس قديم الذي ذكرت فيه البهائية، وكانت تسمع هذا الدرس من الشريط المسجل، فقالت بأنك قلت عن ميرزا يحيى أنه كان نقطة وهو كان أخ لبهاء الله، وتقول أن هذا الكلام ليس صحيحا، بل النقطة تلقب بها بهاء الله نفسه ولم يتلقب أخوه. ومعنى ذلك أن كل الكون قد اجتمعت في نقطة واحدة، وأصبحت هذه النقطة مركزا جميع الأشياء، فلذلك كانوا يسمون بهاء الله نقطة، وهذا هو الصحيح. أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير درجات عند الله والله بصير بما يعملون. سورة آل عمران الآية 163 و 164. إنهما آيتان وموضوعهما واحد، فلذلك أتناول درسهما مرة واحدة. كلمة بعثة هناك بحث لغوي ولا أرى حاجة لذكرها، وهذا البحث من قبيل أنه ما هو مخصوص بالذم وما هو الفاعل. ينبغي أن تعرفوا هذا القدر، وهو أنه إذا استخدم كلمة بئس عن شيء فمعناه ما أسوأ هذا الشيء، أو لإظهار كراهة أو نفور عنه، وللتنبيه أن هذا الشيء سيء. كلمة مصير ترجمناها بالمآل أو مكان الرجوع، وأريد أن أخبركم أن كل هذه المعاني جائزة لما تحتوي هذه الكلمة من مفاهيم، فلذلك أريد أن أخبركم بشيء من التفصيل. ما هو المصير؟ كلمة صار تستخدم لتحول شيء إلى حالة معينة. صار الرجل فلانا، إنه تحول من حالة إلى حالة أخرى، ولأجل ذلك تستخدم كلمة صار. المصير هو ذلك المكان الذي تجتمع فيه جميع أنواع المياه، هو ذلك المكان الخافض الذي تجتمع فيه المياه من جميع الجوانب، فلذلك يقول صاحب تاج العروس والمحيط بأن كلمة مصير تعني مجمع، المكان للجمع. ويقول ابن فارس معناه الأصلي المآل والمرجع. وعندما نقول ما أسوأ هذا المكان الذي يرجعون إليه، فهذا هو معنى كلمة المصير. يقول الإمام راغب، وهو قد تعمق في معاني هذه الكلمة، ويخبرنا لماذا تستخدم كلمة مصير. يقول بما أن كلمة صار تستخدم لتحول شيء من حالة إلى حالة أخرى، فلذلك المصير هو ذلك المكان الذي يصل إليه شيء بعد أن مر من مراحل عدة وينتهي إلى هذا المكان.
فمعناه أن وبئس المصير إن آخر المكان التي ينتهون إليها هو جهنم، أو آخر الأماكن التي يصلون إليها هو جهنم، فلا يوجد لهم مكان آخر بعد وصولهم إلى هذا المكان جهنم، ولا يوجد لهم منزل أو مكان آخر. بالنسبة إلى سبب النزول، فكما ذكرت أن بعض الناس يتشجعون ويتحمسون له، رغم أن نزول القرآن، أن سبب نزول القرآن هو الإنسان البشرية جمعاء وقضاياهم، سواء كانت هذه القضايا تتعلق لوقت معين أو لعصر معين أو لمنطقة معينة أو لبلد معين. فلذلك إن ربط بعض الآيات القرآنية بأحداث معينة ليس بلائق بالنص القرآني، ولكن لو نزلت بعض الآيات وقد حدث أحد الأحداث في هذا الوقت نفسه، فإننا نستطيع أن نفهم هذا الحدث من خلال تعمقنا في هذه الآيات النازلة في الوقت نفسها. ولكن لا يسعنا أن نربط الآيات القرآنية بهذا الحدث ونفهم الآيات القرآنية على ضوء هذا الحدث. إذا كنتم تريدون أن تعرفوا حقيقة هذا الحدث، فينبغي النظر على تلك الآيات التي نزلت في تلك الفترة، وحتى نفهم حقيقة هذا الحدث الذي حدث في هذا العصر أو في هذا الوقت. ولكن أن نربط هذا الحدث مع هذه الآيات وأن نفهم هذه الآيات على ضوء ذلك الحدث، هذا مما لا يجوز ولا يليق هذا الأسلوب، استخدام هذا الأسلوب مع فهم النصوص القرآنية. ولم يؤثر ذلك على ترتيب الآيات القرآنية، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يعتبره نزول الآيات القرآنية كأنها نزلت بترتيب أخير، بل كان جبريل عليه السلام ينزل على النبي صلى الله عليه وسلم ويرشده إلى ويخبره إلى موضع يجب أن يضع فيه هذه الآية التي نزلت عليه للتو. وبحسب هذا الإرشاد قد رتب القرآن الكريم بسورة أخيرة، وهذه منا لسيدنا عثمان رضي الله عنه الذي يتكلم عنه الشيعة بكلام بذيء غير لائق، وهذه منته على الأمة. فيقولون أن القرآن الكريم الذي جمعه سيدنا عثمان رضي الله عنه أنه حق، ولكنه ليس بكامل، بل ليس الحق الكامل. هناك آيات كثيرة قد أخرجت عنه عمدا، وهذه الآيات كانت تشهد لعلي. وهذا الكلام الذي يقول الله سبحانه وتعالى عنه لا ريب فيه، ولكنهم يثيرون حوله شبهات، ولأجل ذلك المستشرك بل يقول بأن الآيات القرآنية لم تنزل بترتيب، ولا يوجد هناك ترتيب معين في الآيات القرآنية، بل جمعه أحد من هنا وهناك، يقول بأنه لم يوحى شيء منه ولم ينزل كما يزعم شيء منه في مكة، وبدأ جمعه في مدينة. وهذا هو الأمر الذي يعارض فيه جميع المستشرقين. ولكن ما هو سبب موقفه؟ هو أسباب نزول الآيات. وعلى سبيل المثال الآية شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، وبما أن رمضان قد بدأ في مدينة فلا بد أن القرآن قد بدأ
جمعوه في المدينة أيضا. فإن اعتراضات المستشرقين تنبني على بعض آراء المفسرين، فلذلك ينبغي أن نأخذ حذرنا ونراعي هذه الأمور عند قراءتنا لكتبهم. أنزل فيه القرآن، فكلمة فيه تعني أن جميع البركات التي تنزل في رمضان تتعلق بالقرآن الكريم أيضا. وإن البرنامج الذي يقدمه القرآن الكريم لتزكية النفس كل ذلك يعاد في شهر رمضان. والآن أبدأ أحاديثهم المتعلقة بأسباب النزول. فلما أمر الرسول صلى الله عليه وسلم المسلمين يوم أحد للخروج، انفصلت جماعة المنافقين وتخلفت واتبعه بعض المؤمنين، فأنزل الله سبحانه وتعالى هذه الآية التي نحن بصدد تفسيرها. وتذكر هذه الآية أن من باء بسخط من الله فمأواه جهنم. وقبل التطرق إلى الشرح المفصل أسلط الضوء على المعنى الظاهر والبادي من خلال الترجمة لهذه الآية. جاءت هذه الآية بعد الآية التي تقول ما كان لنبي أن يغل، أي يخون أمانة فوضها الله تعالى إليه، وهي تتعلق بالأمور الدينية كلها صغيرة وكبيرة على حد سواء. ثم جاءت هذه الآية التي تقول أفمن اتبع رضوان الله، لترد تهمة الخيانة عن النبي صلى الله عليه وسلم. فتقول هذه الآية من قضى حياته كاملة لنيل رضا الله سبحانه وتعالى، وصار قيامه وقعوده ونومه واستيقاظه هادفا لنيل رضوان الله عز وجل، فهل يمكن أن يكون مثل هذا الشخص كمن باء بسخط من الله؟ فالموضوع يتعلق بالأمانة والخيانة. فالآية الأولى تنفي الخيانة عن النبي صلى الله عليه وسلم، والثانية تذكر مدارج النبي صلى الله عليه وسلم وتثني عليه، وتقول لو أردتم البحث عن نقائص أو عيوب في النبي صلى الله عليه وسلم لرجعت أبصاركم خاسئة وهي حسيرة. فلا علاقة من قضى جل حياته لابتغاء رضوان الله عز وجل مع ذلك الذي باء بسخط من الله وكان خائنا، لأن مأواه جهنم وبئس المصير. وما أسوأ هذا المكان وما أسوأ هذا المآل للذين يصلون إليه. هم درجات عند الله. هناك درجات لهذين الفريقين، والله بصير بما يعملون. यहाँ दराजातुन के मुतालिक मुख्तलिफ मुफस्सिरीन ने मुख्तलिफ तौजीहात पेश फरमाई हैं। ذكر المفسرون تفسيرات مختلفة للدرجات، وسيدنا المصلح موعود رضي الله عنه أيضا سلط الضوء على الدرجات. يقول المراد من الدرجات أهل الدرجات. يقول حضرته أريد أن أسند ظهري وربما هذا يريحني. يقول سيدنا المصلح موعود
بأن المراد من الدرجة أهل الدرجة اسم बनाने की बजाय ذكر المصدر بدلا من الاسم वो सिर्फ للتعبير عن أنه صار सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक صورة متجسدة كما قيل عن النبي صلى الله عليه وسلم في القرآن الكريم ذكر الرسول दरजातुन से मुराद صار النبي صلى الله عليه وسلم ذكرا متجسدا لله عز وجل. فالمراد من هم درجات أصحاب الدرجات المختلفة. هذا هو المعنى الأول. والمعنى الثاني هو एक जैसे درجاتهم مختلفة ومتفاوتة कि अंबिया ليسوا على درجة واحدة. فقد ذكر الأنبياء كلهم أنهم بقوله سبحانه وتعالى ما كان لنبي أن يقول جميع الأنبياء بريئون من تهمة الخيانة. فهذا هو قاسم المشترك بينهم. أما فيما يتعلق برضوان الله فهم درجات وكل نبي بريء दरजात من تهمة الخيانة. ولكن أما بالنسبة لرضوان الله عز وجل فهل إنهم سواء في هذه الدرجة أيضا؟ لا، قيل أن درجاتهم متفاوتة وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أعلى وأفضلهم درجة في نيل رضوان الله عز وجل. पर भी सादिर आता है ويصدق هذا المفهوم على الصحابة أيضا करते रहे अपने अपने أنهم يطلبون رضوان الله عز وجل और उनके भी फिर आपस में दर्जे हैं. हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला وهم أيضا درجات متفاوتة في هذا المجال. قال النبي صلى الله عليه وسلم عن أبي بكر رضي الله عنه في إحدى المرات لا تأخذوا بظاهر صلاة أبي بكر لأنكم لا تعرفون حالة قلبه فقد تكون صلاته الواحدة تفوق 70 درجة على صلاة الآخرين. अल्लाह के इल्म में होते हैं. هذا هو المراد من الدرجات وذلك في علم الله عز وجل أو يعلمها العالمون الذين لهم علاقة مع الله سبحانه وتعالى. ثم تتعلق هذه الدرجات होते हैं मुख्तलिफ ما بمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم لأن مثل هؤلاء الناس أيضا لهم درجات متفاوتة وبئس المصير وما أسوأ هذا المآل الذي يؤولون إليه. मुफस्सिरीन की तरफ से वापस आता हूँ. الآن أعود إلى المفسرين. सब ने इल्ला माशाअल्लाह मेरे इल्म में तो जितने आए हैं वो उन्होंने इस मजमून को فكلهم ربطوا هذا الأمر بسبب النزول और कहते हैं कि यहाँ जंग में ولم يخرج أحد عن هذا الحد. करने वाले और जंग में ويقولون المراد من هذه الآية أولئك الذين اشتركوا في الحرب وأدوا حق الأمانة ومن تخلف وارتكب الخيانة. يقول القرطبي बाब सख्त أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله. يقول لا يمكن أن يكون الثابتون في الحرب كالكفار الخائنين الذين تولوا عن النبي صلى الله عليه وسلم أثناء القتال. बराबर नहीं हो सकते. नहीं बल्कि दूसरी किस्म के लोग अगर तौबा ना करें तो उनका ठिकाना जहन्नम होगा. لا يوجد ये इन्होंने तौबा की بل कि खुद को إن لم يتب هؤلاء नहीं आ सकता था. فإن مثواهم النار. पाँव उखड़े थे فهذا الشرط قد اشترطه القرطبي بنفسه لأن القرطبي لا يوقن بأن الصحابة الذين لم يثبتوا أثناء الحرب قال الله سبحانه وتعالى عنهم بأنه قد غفر لهم इनके मुतालिक فإنه يعتبرهم من أهل جهنم. لا يقول بأن الله سبحانه وتعالى قال
عنهم أنه قد غفر لهم بل يقول لا زال هؤلاء الصحابة في خطر فإن لم يتوبوا لكان مثواهم جهنم. وهذا هو التفسير الذي قدمه القرطبي، هو نفسه ما يقدمه الشيعة. و जहाँ तक वैरी का ताल्लुक है वो लिखता है there shall be degrees. وفيما يتعلق بالقس ويري فيقول، يقرأ أمير المؤمنين النص باللغة الإنجليزية ويترجمه بعد ذلك. अभी तक दिमाग पे बूटी सवार है। बूट का एक मतलब जूती भी होता है। لا زال أمر نهب الأموال وجمع الثروات مسيطرا على ذهن ويري. कहता है इस आयत में बूटी के जिक्र चल रहा है सारा। कहता है वो जो बूटी वाले हैं वो يقول بأن هذه الآية أيضا تتناول أمر جمع الأموال، وهذا الأمر يتعلق بالصحابة. يقول لا يمكن أن يكون من اشترك في الحرب لجمع الأموال ومن تخلف عنه لا يمكن أن يتساوى هذان الفريقان. يقول عندما وزع النبي صلى الله عليه وسلم على الجميع الغنائم على التساوي، فهنا اعترف بأن النبي صلى الله عليه وسلم قد وزع هذه الأموال بالتساوي. فيقول الذين قد اشتركوا في الحرب وقد قاتلوا وحاربوا مع النبي صلى الله عليه وسلم، فربما خطر ببالهم أننا قد حاربنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في حين أن الغنائم توزع على الجميع بالتساوي. فإن اهتمامه كله منصب على نهب الأموال وجمع الثروات. فلذلك قيل هنا لتطمينهم أنكم ستنالون جزاء في المستقبل أيضا فلا داعي للقلق. هناك تفسير القرآن لحاجي ميرزا بويا نشر في 1998. يقول قد وضع عنوانا للآيات بدءا من 152 وإلى 172، وهذا العنوان هو أن الأوفياء الذين ميزوا عن المنافقين في أحد. يذكر تفصيل هؤلاء ويقول يقرأ أمير المؤمنين نص هذا التفسير باللغة الإنجليزية وثم يترجمه بالأردية، ونوافيكم الترجمة العربية عندما يقرأ أمير المؤمنين ترجمة هذا النص باللغة الأردية. must naturally be those who fled away from the battlefield. कहता है वो एक शख्स जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहा आखिर तक, एक शख्स का तो मैंने हाल खोल दिया। يقول لم يثبت مع النبي صلى الله عليه وسلم سوى شخص واحد، وإنني قد أثبت أنه خطأ وهذا كذب صريح. أما الصحابة الذين يقول عنهم أنهم تولوا عن النبي صلى الله عليه وسلم فإنهم كانوا موجودين هناك بحسب الشهادات القوية، ولكنني أترك هذا الموضوع جانبا. يقول لم يثبت إلا واحد، فقد يكون المراد من واحد أي واحد من الصحابة، ولكنه يعني واحدا معينا. يصل في النهاية إلى هذه النتيجة بأنه لماذا تولى الخلافة آخرون غير علي، ويزعم أن هذا الذنب لا يغفر لهم. فالمراد من واحد هو علي
رضي الله عنه ويقول أن جميع الصحابة قد تركوا النبي صلى الله عليه وسلم وهجروه وفروا عنه ولم يثبت إلا علي رضي الله عنه وكل هؤلاء الصحابة الذين فروا من أهل جهنم بحسب فتواه. ويقول بئس المصير، ويقول بأنني أقدم شهادة قطعية من القرآن الكريم وألان هل يمكن أن تنقذوا هؤلاء الصحابة من الدخول إلى جهنم؟ هذا كذب صريح وبهتان على بالآيات القرآنية، وأراد تلوية النصوص القرآنية لكي يصل إلى بعض المعاني المفردة. لقد بينت سياق هذه الآيات وسبقها. لا يحق لكم أن تقولوا شيئا عن الذين قال عنهم الله سبحانه وتعالى عفى الله عنهم، فيقول الله سبحانه وتعالى بأنني عفوت عنهم، ولكن الشيعة يقولون بأننا لم نعفو عنهم. إن الآيات لا يوجد ذكر الشيعة في الآيات الثلاثة التي قدمتها، وهي تتحدث عن الذين ينالون النجاة في الآخرة. لذلك يجب أن يهتموا بأنفسهم بدلا من أن يدخلوا الصحابة في جهنم، وإنني سوف أتناول أدلتهم وسوف أرد عليهم. يقرأ أمير المؤمنين أيضا نصا إنجليزيا ثم يترجمه بالأردو. being preferred to the personality so obviously superior to the others. कहता है ये तो खुली खुली बात है कि हज़रत अली के सिवा सब सहाबा। يقول هذا أمر صريح وواضح أن سيدنا علي بقي مع النبي صلى الله عليه وسلم، أما بقية الصحابة فقد تولوا عنه ولم يبقى أحد معه، وكان النبي صلى الله عليه وسلم محاصرا من قبل الأعداء، وكان علي رضي الله عنه يتقدم إلى ناحية ويقتل الأعداء، وعندما يتفرغ فيعود إلى النبي صلى الله عليه وسلم فيقول له النبي صلى الله عليه وسلم اذهب إلى هذه الناحية لأن الأعداء يهاجمون من هذه الناحية، والآخرون كانوا ينتظرون. ويتقدم علي رضي الله عنه إلى هذه الناحية، فلم يجد العدو فرصة حتى يقف علي مع النبي صلى الله عليه وسلم فينقضوا عليه ويهاجموه. هذا الأمر ينم عن جهالتهم، لا يمكن أن يتصوره ولو شخص مجنون. على أي حال هذا ما اخترعوه. يقولون والسبب في ذلك أن الله سبحانه وتعالى كان يريد أن يحذر الجميع بأنه إذا كان أحد يستحق الخلافة فهو علي رضي الله عنه، أما الآخرون فهم من أهل جهنم، وإننا قد أصدرنا قرارنا تجاههم فينبغي ألا تتخذوهم أسيادا لكم وأئمة لكم. ولكن من الظلم أن بويا مؤلف هذا التفسير قد فهم هذه النصيحة، أما الذي كانت النصيحة تتعلق به أي سيدنا علي فلم يفهمها وبايعهم، والعياذ بالله من ذلك صار قد آتى يده في يد من كان في ظنهم رئيس أصحاب جهنم، ثم لم يكتف بذلك بل آتى يده في شخص آخر الذي يعدونه من أهل جهنم، ثم عاته في الإمام الثالث أيضا الذي يعتبرونه من أهل جهنم. هذه هي سيرة سيدنا علي رضي الله عنه كما يزعمون، فاختار أسيادا الذين كانوا من أهل جهنم بحسب زعمهم، واتخذ أتباعا الذين أيضا كانوا من أصحاب جهنم بحسب زعمهم. قد علمنا الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم هذا الدعاء وجعلنا للمتقين إماما، وكان سيدنا علي مفسر القرآن وكان متقيا، فهذا الدعاء لم يستجاب بحسب ظنهم، لم يستجاب لعلي رضي الله عنه، وإنما استجيب
بالنسبة لأبي بكر وعمر وعثمان، حيث بايع سيدنا علي لكل هؤلاء، فقد أثبت بأن هؤلاء كانوا متقين وكانوا صاروا أئمة للمتقين. أما سيدنا علي فقد بايعه حسب زعمهم المنافقون، فلم يستجب هذا الدعاء بحقه. لا يفكرون ولا يتعمقون في معاني هذه الأمور، ويخترعون أمورا من عند أنفسهم لخداع الناس. وهناك أمر عام أيضا يتعلق بخداعهم لعامة الناس. وأما المشايخ من أهل السنة فإنهم حمقى لا يستطيعون إدراك كنه خداعهم، فإنهم قد شكلوا حزبا سموه حزب جيش الصحابة. القرآن الكريم لا يسمح بالشتم ولا يسمح أن يمسك أحد القانون بيده ويعاقب الناس بنفسه. حتى إن القرآن لم يسمح لمن قال عن النبي صلى الله عليه وسلم بأنه أذل شخص في المدينة، فلم يسمح القرآن لأحد أن يعاقبه أحد الصحابة، بل قال إن العزة لله جميعا. أما مشايخ أهل السنة فقد انتهجوا منهجا مخالفا لمنهج القرآن، فقالوا إن الذين يسيئون إلى الصحابة ينبغي أن نقتلهم بأيدينا، ولكن هؤلاء الشيعة يخادعون الناس ولا يفهم ذلك المشايخ أهل السنة. في عصر من العصور كانت هذه الأنشودة مشهورة في باكستان، وتقول أن عليا كان الأول، كان الخليفة الأول. ولكن هذه الأنشودة بدأ الناس يغنونها في أزقة باكستان، ولم يفهم ذلك عامة الناس، وكانوا يعنون بأن أبو بكر لم يكن الخليفة الأول، بل كان علي هو الأول. ومرة جئت إلى البيت وإذ بعض بناتي أيضا كنا ينشدن هذه الأنشودة، فقلت لا، كان العلي الخليفة الرابع وليس الأول. فإنني صححت هذا المفهوم، ولم أستطيع أن أبعدهم عن هذا التيار الذي كان سائدا في ذلك الوقت. فيقولون إن الزمن قبل خلافة علي كان زمن الجهالة، وكان المنافقون المسيطرون على سدة الخلافة وعلى أمورها. مرة ناقشت أحد الشيعة فقال بأننا نقول بأن سيدنا علي قد بايع الخلفاء الثلاثة، ولكنه بايع تقية، وإنني قد رددت على هذه الشبهة، ولكنني سألته مرة ثانية هل سمعت هذا الحديث؟ من لم يعرف إمام زمانه فقد مات ميتة الجاهلية. قال نعم، هذا صحيح. فقلت له إن سيدنا علي قد عاتى يده في يد المنافق والعياذ بالله، ولم يقدم يده لكي يأخذ بيعة الآخرين رغم أنه كان إماما. فإن الذين قد ماتوا في هذه الفترة ما ذنبهم؟ من يحمل وزر الذين ماتوا في ميتة الجاهلية؟ فمن بقي على قيد الحياة إلى عصر الخليفة الرابع أنقذهم الله سبحانه وتعالى حسب زعمكم، ولكن ماذا عن الذين كانوا قبله؟ كان الإمام موجودا ولكنه كان غائبا، فإن تصورهم عن غيبة الإمام قد بدأ منذ هذه الفترة. إن الإمام كان موجودا ولكنه كان غائبا حسب زعمهم. الآن اسمعوا ماذا يقول أمير علي. He who tenaciously follows the pleasure of God must necessarily, in all arguments of logic, be the one described in chapter 2:208. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ رَءُوفٌ بِالْعِبَادِ. And of mankind is he who would sell himself
seeking the pleasure of God, and God hath compassion on his bondmen. 228. Commentary on 228. The Sunni commentators, which is the Thalib Ghazali, and the authors of Ihya al-Ulum, and all the Shia commentators are unanimous, saying that this verse was revealed in the praise of Ali, when he readily slept in the bed of the Holy Prophet Muhammad, when the latter, in response to the will of the Lord, had to suddenly migrate from Mecca to Medina. This quote is followed, मैं अब बताऊंगा कि इसके बाद ये क्या कहता है. وإنني سأخبركم لاحقا ماذا يقول في هذا النص. إن الآية التي نحن بصدد تفسيرها أي قول الله تعالى أفمن اتبع رضوان الله، أي الذي اتبع رضوان الله في كل حال وهو علي رضي الله عنه وليس النبي صلى الله عليه وسلم، ويقدم آية لإثبات ما ذهب إليه، ويقدم بكل شطارة بعض المقتبسات من تفاسير علماء أهل السنة، ولا يلتزم بالأمانة العلمية، وهذا الأمر سوف أكشفه لكم. على أي حال يقول بعد ذلك بأن هناك إجماع على هذه النقطة، والحقيقة أن تفاسير الشيعية متفقة على ذلك، ولكن ما الدليل على صحته؟ لم يذكر أي دليل على ذلك. إنه تفسير، وهذا الكلام هو الكلام العام، ولا يحق لأحد أن يقيد العام من كلام الله عز وجل بدون أي دليل. ذكر النبي صلى الله عليه وسلم بأنه رحمة للعالمين، فلا يحق لأحد أن يقول أن ذلك لم يتحقق إلا في شخص واحد. وآية ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله، هذه الآية آية عامة ويفهمها كل من كان لديه ذرة من العقل، وهذا هو موضوع البيعة، وقد ذكره القرآن الكريم بقوله إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. أفلا ترتبط هذه الآية بتلك من حيث مفهومها؟ هنا قال الله سبحانه وتعالى من يشري نفسه، من يبيع نفسه، وتقول تلك الآية بأن جميع المؤمنين الذين آمنوا قد قدموا نفوسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، لأنهم قد نالوا مقابل ذلك الجنة من الله عز وجل. فإنهم قد خصوا هذا الأمر بسيدنا علي رضي الله عنه رغم أنه عام، وبذلك شوهوا جمال الآية. ثم يقول يقرأ أمير المؤمنين النص الإنجليزي. अब आगे सुनिए. ख्याल आता है कि اسمعوا الآن. يفكر بأن أبي بكر رضي الله عنه كان مع النبي صلى الله عليه وسلم في الهجرة، ولا يمكن أن يذكروا فضل علي رضي الله عنه بدون الهجوم على سيدنا أبي بكر رضي الله عنه. إنهم قد وقعوا في ورطة كبيرة، حيث يعرفون أن عليا كان قد اضطجع على سرير النبي صلى الله عليه وسلم بينما كان أبو بكر رضي الله عنه مع النبي صلى الله عليه وسلم في السفر، وواجه الأخطار، بل واجه أكبر الأخطار.
اعلموا أنه لم يترك النبي صلى الله عليه وسلم عليا على سريره ليقتل، بل كان على صلى الله عليه وسلم على يقين أنهم يعادونني، فإذا رأوا عليا على سريري فسيتركونه. وهذا ما حصل بالضبط على الصعيد الواقع. لم يضر أحد بعلي شيئا، فعندما رأوا أنه ليس بعلي فتركوه. أما الشيعة فيقولون انظروا ما أعظم هذا الخطر الجسيم الذي واجهه علي. فلو كان النبي صلى الله عليه وسلم يوقن أنهم سيقتلون عليا لما تركه على سريره. على أي حال لما رأى الكفار أن هناك أحدا نائم على سرير النبي صلى الله عليه وسلم وذهبوا إليه، فلما وجدوه عليا تركوه وتتبعوا أثر النبي صلى الله عليه وسلم للقبض عليه. وكان أبو بكر رضي الله عنه معه في هذا الخطر، فهذا ما يؤلمهم. ثم يقول، يقرأ أمير المؤمنين النص الإنجليزي الآن. يقول وجد النبي صلى الله عليه وسلم أبا بكر صدفة واقفا في أحد الأماكن. يقول يعني وجد أبا بكر واقفا صدفة، ولا يذكر أنه قد قيل لأبي بكر أن يصل إلى مكان معين وأن يأتي بأغراض معينة، ولكنه يتغاضى الطرف عن كل هذه الأمور. وقال وجد النبي صلى الله عليه وسلم في الطريق أبا بكر. وماذا كان يفعل أبو بكر رضي الله عنه في تلك الظروف في منتصف الليل؟ يقرأ أمير المؤمنين الآن النص الإنجليزي. يقول هذا هناك خلط، ويقول عن أبي بكر بأنه الخليفة الثاني، لعله خطأ مطبعي أو ربما أدخل ذكر عمر لأنه هو الخليفة الثاني في ذلك. على أي حال إنه يقبل بأن أبا بكر كان مع النبي صلى الله عليه وسلم. يقرأ أمير المؤمنين الآن النص الإنجليزي. Abu Bakr got frightened and began to cry aloud, saying that they were lost. कहते हैं ये तो खतरे का मूजिब बन गया. يقول تكلم أبو بكر بصوت عال فشكل خطرا كبيرا، وتكلم بصوت عال حيث سمع خارج هذا الغار، وهذه هجمة سافلة جدا. يقول القرآن أن الكفار كانوا يقولون على يتكلمون على باب الغار، وكان النبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر يسمعان أقوالهم، فلو سمعوا صوت أبي بكر لما ذهبوا، أكانوا مجانين حتى رحلوا بعد سماعهم صوتهما. وإذا كان العنكبوت قد نسجت شبكة على باب الغار وباضت عليها حمامة، فكان دليلهم كان يقول إما إنه ها هنا وإما رفع إلى السماء. يقولون بأن أبا بكر قد صرخ قائلا لقد أدركنا، فأرادوا إثبات هذا الأمر أن أبا بكر لم يكن رفيقا جيدا. ثم اسمعوا ماذا يقولون. ويقرأ أمير المؤمنين النص الإنجليزي. Fear not, God is with us. फिर कहते हैं Abu Bakr is being mentioned as one of two. ثم يقول ويقرأ أمير المؤمنين كذلك نصا آخر باللغة الإنجليزية، ثم يذكر فهو هذه النصوص باللغة الأردية ونوافيكم بترجمتها. While in other places where the Holy Quran mentions the tranquility of God, includes the believers among the Holy Prophet, with the Holy Prophet,
It is obvious that those of the believers are meant who used to remain with the Holy Prophet even in the worst of the circumstances, calm and undisturbed in the fighting for the cause of God. لا زال يقرأ أمير المؤمنين النص الإنجليزي. Longing to be martyred for it. ये नुक्ता उठा रहे हैं कि अबू बकर को खुदा तआला ने उस तस्कीन يقول بأن أبا بكر لم يكن داخلا في السكينة التي سكينة النازل على النبي بقوله تعالى فأنزل الله سكينته عليه، वो अमदन बुला रहे हैं ولكنه تعمد تناسي فهو هذه الآية التي قدمها بنفسه. الحقيقة أن سيدنا موسى عليه السلام قد قال إن معي ربي سيهدين، أولم ينقذ الله سبحانه وتعالى الآخرين الذين كانوا مع موسى؟ عندما يتكلم النبي عن نفسه فيشترك فيه الجميع الذين يكونون معه. هذا أسلوب الكلام يستخدم للتعبير عن أن البركة الحقيقية هي بسبب وجود النبي وينالها الآخرون الذين يشتركون معه في هذا العمل. وعندما خرج قوم موسى وتبعه فرعون وجنوده فقد دخلوا في البحر، وعندما رأوا أن جنود فرعون قد وصلوا إليه قالوا له إننا لمدركون، فقال موسى عليه السلام إن معي ربي سيهدين. فكانوا قد دخلوا في هذه البركة التي نزلت على موسى، والسكينة النازلة على النبي صلى الله عليه وسلم قد اشترك فيها أبو بكر رضي الله عنه أيضا. وعندما قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تحزن إن الله معنا كانت هذه السكينة قد نزلت عليه. إن أبا بكر رضي الله عنه قد أبدى اضطرابه، ولكن الله سبحانه وتعالى بشر النبي صلى الله عليه وسلم بنزول السكينة عليهم. فهنا قال الله سبحانه وتعالى معنا لا تحزن إن الله، قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تحزن إن الله معنا، ولم يقل إن معي ربي. فإن الذين يرتبطون مع النبي صلى الله عليه وسلم يدخلون في كلمته معنا. كيف يمكن للشيعة أن يفصلوا هؤلاء الذين ارتبطوا مع النبي صلى الله عليه وسلم؟ كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا تحزن إن الله معنا، ويدخل في معنا أبو بكر في الدرجة الأولى. हाँ, उन्होंने चेक कर लिया है, कहते हैं ये मीर अहमद अली साहब ही नहीं लिखा है, हमने दोबारा كان قد مر أن أمير أحمد علي قد كتب عن أبي بكر رضي الله عنه بأنه كان الخليفة الثاني، وفهمت أنه ربما الخطأ المطبعي، ولكن حققت إحدى الفتيات التي قد بحثت في الأمر والآن أخبرتني بأن أمير أحمد علي هو من كتب الخليفة الثاني. لا أعرف لماذا يكتب عن الخليفة عن أبي بكر رضي الله عنه بأنه الخليفة الثاني. يقول مير أحمد علي ويقرأ أمير المؤمنين النص الإنجليزي الآن. يقول في هذا النص ومن المدهش أن الله لم يشمل أبا بكر في السكينة، فأنزل الله سكينته عليه على النبي صلى الله عليه وسلم فقط، كما يريد أن يوحي معنى هذه الآية. فيقول كيف يقول بأنه من المدهش رغم أنهم يحاولون اقتناصها مثل هذه الفرص؟ إن المدهش الحقيقي
كان في قوله إن الله معنا، هذا بالنسبة لهم كان مدهشا، فإنهم تجاهلوا هذا المدهش في كلام الله عز وجل. وكما وضحت أن هذا الكلام هذا هو أسلوب الكلام ويشترك فيه كل من يكون مع النبي صلى الله عليه وسلم مع نبيا من الأنبياء. يقول لم يكونوا في السكينة من تولوا عن النبي صلى الله عليه وسلم. يقرأ أمير المؤمنين النص الإنجليزي لمير أحمد علي. Deserting the Holy Prophet will not be included. कहता है वो जो उन्होंने डिजर्ट किया था वो खुदा ताला का जो يقول أولئك الذين قد تولوا عن النبي صلى الله عليه وسلم أثناء الحرب فإنهم أيضا لا يدخلون في هذه السكينة النازلة على النبي. In the cave with the Holy Prophet, he had not the honor of having the tranquility, while Ali on that eventful night sleeping in the Holy Prophet's bed had the same tranquility which the Holy Prophet had in the cave, which was appreciated and honored. يقول إن أبا بكر لم يحظى بهذه السكينة ولكن عليا رضي الله عنه الذي كان نائما في سرير النبي صلى الله عليه وسلم قد حظي بهذه السكينة في حين أنه لم يذكر الله سبحانه وتعالى اسم علي في هذا المكان في الكلام عن هجرة النبي، إنما ذكر أبا بكر ومن الناحية العامة يدخل جميع المؤمنين في هذه السكينة. يشيرون إلى هذا ويقولون أن عليا قد ذكر في هذه الآية رغم أن الله سبحانه وتعالى لم يذكر اسم علي. قد ذكر الله سبحانه وتعالى أبا بكر، فلماذا لم يذكر اسم علي أيضا؟ ولم يشير الله سبحانه وتعالى إلى هذا الحدث بأن النبي صلى الله عليه وسلم قد ترك خلفه عليا على سريره. والحقيقة أن النبي صلى الله عليه وسلم قد ترك عليا على سريره لأنه كان يعرف أن الأعداء يعادونه فحسب، وعندما سيرون عليا على سريره فسيتركونه. ويقول حضرته الآن أخرجوا لي هذه الآيات التي أشاروا إليها، هذه الآية التي أشاروا إليها بأنها تحتوي على ذكر علي رضي الله عنه. آية 194 195 يقول الآية 195 من سورة البقرة. وورد في الآية 94 بعد 100 من سورة البقرة: وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله. ويقولون بأن هذه الآية تحتوي على ذكر علي بأنه كان نائما على سرير النبي صلى الله عليه وسلم. هل فهم أحد هذا المعنى؟ الآية فهو هذه الآية أن من يرفعون السيف ضدكم ويمارسون الجبر والإكراه يجب أن تقاتلوهم حتى تنتهي فتنتهم هذه ويصبح الدين كله خالصة لله عز وجل، وألا يؤثر إكراه أحد على قبول الدين أو تركه. هذه الآية 94 بعد 100 أخذتها لأننا نعد البسملة آية من كل سورة، فربما قصد هذه الآية وكتب 95 بعد 100. मगर इनका मैंने नंबर पहला जो देखा था हमारे मुताबिक ही है, इसलिए दरअसल 195 आयत पेश नजर है। 195 में लिखा हुआ فلعله يقصد الآية 95 بعد 100 ويقولون أن هذه الآية تحتوي على ذكر علي رضي الله عنه، والآية
المشار إليها كالتالي: الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص. تلك الأشهر الحرم التي منع سفك الدماء فيها والحروب، إذا انتهك الكفار حرمتها فيمكنكم أن تردوا عليهم بالمثل في تلك الأشهر الحرم. المراد من القصاص أنه لو قتل فرد قوم رجلا وفر ولم يبطش به فتلقى مسؤولية القتل على القوم أو القبيلة كلها. كذلك إذا سيطرت قبيلة على بعض الطرق وقتل كل من يمر منها فتلقى مسؤولية القتل على القوم كله وعلى القبيلة كلها، كما حصل في زمن الاستعمار الإنجليزي، حيث أقرت القبائل التي تسكن في الحدود الأفغانية أقرت بتوفير الأمن لكل من يمر من أماكن هذه القبيلة، فلو تعرض المار من أراضيهم فكانت تلقى مسؤولية هذا الضرر على عاتق هذه القبيلة. يقول الله سبحانه وتعالى: القصاص ضروري لكم للحفاظ على الحرمات. وعطيت هذه الأوامر لتنبيه الكفار أنهم إذا أرادوا شن الهجوم على المسلمين في هذه الشهور فلا يتغافلوا عن أن المسلمين سيمتنعون عن الرد عليهم، بل سمح لهم بالرد عليهم بالمثل، وقيل لهم: فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. तकवा इख्तियार करने वालों के साथ होता है। वअनफिकू, अब वो अगली सुन लीजिए। वअनफिकू फी सबीलिल्लाह। والآن الآية التالية: وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. अपने हाथों से अपने आप को हलाकत में न डालो। يقرأ أمير المؤمنين الآن ترجمة هذه الآية بالأردو. يقولون عن هذه الآية: انظروا ما أوضح هذا البيان الذي يحتوي على ذكر علي أنه بقي مستلقيا على سرير النبي صلى الله عليه وسلم، ولكنهم يردون أن تكون السكينة النازلة على النبي صلى الله عليه وسلم قد نزلت على أبي بكر أيضا، ويقولون بأن هذه السكينة كانت قد نزلت على علي بينما كان في سرير النبي صلى الله عليه وسلم. من أين استخرجوا أن عليا ذكر في هذه الآيات؟ وإنني أترك الخوض في هذه التفاصيل فالأمر واضح. يقول مير أحمد علي في الأخير، ويقرأ أمير المؤمنين الآن النص الإنجليزي ثم يذكر فحوى هذا النص باللغة الأردية ونوافيكم بترجمتها. In guiding them to the right man for them to follow after the departure of the Holy Prophet Muhammad, and the ignorant world preferred to Ali those who had not the courage or the faith to stand by the Holy Prophet in the trying times of the battles, fought for the faith and fled. Fought for the faith and fled to their own lives, leaving the Holy Prophet amidst his bloodthirsty enemies, and Ali, of course. कहते हैं कितना जाहिल है ज़माना, इतनी يقول وصفاه كانت النصائح الواضحة والصريحة وجهت إلى المسلمين وأفهم الله سبحانه وتعالى كل شيء، ولكنه مع ذلك جميع المسلمين قد أجمعوا على اختيار الخلفاء أولئك الذين شهد الله عنهم أنهم من أصحاب الجحيم إلا واحدا وهو سيدنا علي، وهو قد
نجا من ارتكاب هذه المعصية. وهنا لم يذكروا المعصومين الآخرين من أهل البيت، بل اكتفوا بذكر علي رضي الله عنه فقط. يقولون تركوا من خلقت لأجله الأكوان واختاروا خليفة ممن قال الله سبحانه وتعالى عنهم أنهم من أصحاب النار. والآن أنتقل إلى موضوع آخر، وهو أنني قلت لكم في السابق أيضا كل موضوع يخالف الحقيقة الثابتة فهو جدير بالرد مهما حاول أحد استخراجه من الآيات القرآنية أو إثباته من الأحاديث النبوية. فلو حاول أحد إثبات خطأ التوحيد من القرآن الكريم وحاول إثبات صحة الشرك كما يفعله البعض الأشقياء، فمرة قلت في أحد المجالس عن بهاء الله أنه لم يقدم إلا الشرك، قال إنه إله متجسد، وذكر بعد ذلك أنه قد ورد في القرآن الكريم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله. فهذا هو الشرك المماثل لما جاء به بهاء الله. لم يدعي النبي صلى الله عليه وسلم مثل هذه، لم يعلن النبي صلى الله عليه وسلم بمثل هذه الدعوة قط. فيقول بهاء لا أقبل أن الوحي ينزل علي، بل إنني إله متجسد والإله يتكلم بداخلي، وكل ما قاله كان كلام الله اللفظي. ويقال أن بهاء الله سئل مرة عن القبلة فقال أنا القبلة فتولوا وجوهكم حيثما أكون. وهكذا أخذت قبلة أتباعه تتغير طوال حياة بهاء الله. فقد ذهب بهاء الله إلى زوجته وأنجب أولادا وكان يدخل الحمام أيضا، فلا يدري أحد إلى أين صارت قبلة المؤمنين به رحمه الله. فلما مات بهاء الله جعلوا قبره قبلة لهم، أي لم يجعلوا الإله قبلة بل جعلوا قبره قبلة لهم. فمن الجهل نسب مثل هذه الأفكار إلى النبي صلى الله عليه وسلم. هناك تصحيح آخر أن علي محمد باب هو كان النكتة ولم يكن بهاء الله، وأنا أقول اتركوا هذه النكتة ودعونا نركز على النقطة التي نحن بصددها. فإن من يريد أن يثبت الشرك من القرآن الكريم فهذا يدل على جهله، وكل عاقل يرد على ذلك بشكل مقنع. كما أنه من الخيانة نسب مثل هذه المفاهيم الظالمة إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فإن سيرة النبي صلى الله عليه وسلم ترد على مثل هذه الأفكار ردا شاملا مهما ذكروا لإثباتها آيات قرآنية ومهما نقلوا أحاديث نبوية تأكيدا على ذلك. إنني قدمت لكم سيرة سيدنا علي رضي الله عنه، ولكن نسب النفاق إلى علي بحيث أنه قد بايع أول الشياطين والعياذ بالله، ثم بايع رئيس المنافقين، وظل على هذه السيرة بحيث ارتكب هذا الخطأ مرة بعد أخرى، فأصبح من الذين يبذرون بذرة النفاق. وهكذا أدخلوا النفاق في عقيدتهم، بحيث يقولون عن إظهار النفاق ثواب عندهم. وإذا وجدت فرصة فسوف أذكر لكم أن التقية عندهم عمل يثابون عليه، ولهم درجات. الذين يمارسون التقية
ينالون درجات عظمى ويقولون أن يرون أن 9 من 10 أجزاء الدين تكمن في هذا النوع من الكذب والنفاق، وجزء واحد فحسب يمثل الدين بأكمله. وانظروا الآن كيف يقولون مثل هذا الكلام ضد سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. إننا نقول بكل فخر، والشيعة أيضا يقولون هذا الكلام. نحن نقدم هذا الأمر أمام العالم كله أن الله سبحانه وتعالى قد بعث أنبياء في كل مكان الذين كانت مهمتهم تقتصر على زمن معين وعلى مكان معين وعلى قوم معين، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم هو نبي عظيم بحيث بعث رحمة للعالمين كل، والقرآن والتعليم التي جاء بها قال أنها القرآن الكريم لا شرقية ولا غربية، أي إن فيوض هذه التعاليم هي عامة وتعم جميع كل المناطق وكل الأقوام. إن الأنبياء السابقين قد جاءوا لوقت معين ولأقوام أو شعوب معينة. يقولون إن النبي الذي كان رحمة للعالمين لم يترك أحد الأنبياء جماعة المنافقين كما ترك النبي صلى الله عليه وسلم، والعياذ بالله. هذا ما وصل إليه مير أحمد علي وبويا. يقولون ما لقد جاء هذا النبي رحمة للعالمين، ولكنه ماذا فعل؟ لم يؤمن به سوى علي أو بعض أقربائه، وملأ العالم كله بالمنافقين، وهيا جماعة كبيرة لكي تنتشر في العالم كله. هل جاء هذا النبي رحمة للعالمين؟ وأي نوع كانت هذه الرحمة بحيث لم يسمح النبي صلى الله عليه وسلم بمن آمن به أن ينال نصيبا من رحمته، وقال بأن معنى رحمة للعالمين أنني رحمة لأولادي ولزوج ابنتي. هذا هو التصور لرحمة العالمين عندهم. فمهما حاول هؤلاء للإساءة إلى سيرة محمد صلى الله عليه وسلم، فإن سيرته ترد على كل هذه الاتهامات وتقضي عليها وترد على من يقوم بمثل هذه الإساءة. كان محمد صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين، فقد ترك خلفه جماعة الطاهرين الطيبين لم يترك بمثلها أحد الأنبياء في السابق، وإن القرآن مليء بمثل هذه الشهادات. هناك آيات كثيرة تشهد على ذلك بأن النبي صلى الله عليه وسلم قد ترك خلفه جماعة من العشاق والمؤمنين. إنهم يعرضون عن هذه الآيات ويحاولون أن يثبتوا بأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يبعث إلا ل4 أشخاص من أهل بيته، وإنني سوف أقدم أدلة أخرى من خلال تناولي للآيات الأخرى في المستقبل، وإنني سأقدم أدلة من القرآن الكريم، أدلة قطعية ومن الأحاديث ومن تاريخ ومن العقل أيضا، بحيث سوف يقضى على كل ما جاءوا به. إنهم يتكلمون عن ذو الفقار علي، وأعطيت اليوم بيدي سيف الأدلة القرآنية من أجل إقامة عظمة القرآن الكريم، ولن أدع أحدا يهاجم القرآن الكريم ويهاجم سيدنا محمدا وأصحابه مهما اجتهد هؤلاء وسعى وبأي طريق اتبعه، فقد قدرت الهزيمة
لمثل هؤلاء الناس في جميع الأحوال، لأنني فوضت مهمة إقامة عظمة القرآن نيابة عن المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام، فلا بد أن أؤدي حق هذه المسؤولية، ولن أبرح أشرح هذه الآيات حتى يتضح لكم ولكل ذي عقل أن معتقد هؤلاء المسيئين إلى الصحابة لا يمت إلى الإسلام بصلة لا قريبة ولا بعيدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.